خليني خليني مريومة، عيش اختي، خليني بربي. زايد الكلام توا، اي حاجة باش نقولوها مش باش تسمعها. غضتني روحي يا مان، غضتني، ما نعرفش كيفاه هكا غزر لي وقال لي ماشي هكا. راني كان نلقى وقتها الارض تبلعني والله. تخيلوا يا البنات بربي تخيلوا. قلت له ما فهمتكش. قال لي راني باش نهزك البلاصة، وعمل هكا بيدو، يعني بلاصة رقي و حسيلو ما عادش نجم والله. قال لي يعني قلت لك في التليفون صحابي باش يجيبوا صاحباتهم. قلت له راني باقي ما فهمتكش، يعني sport ياسر انا هكا. قال لي جملته الشهيرة: عسل يا حلومة. حسيت في اللحظة ذيك يحب يمشي ويخليني، والله ما عرفتش ايش نعمل. اي يا اخي، صار؟